تعديلات صارمة وجذرية على سياسات يوتيوب. التعديلات اللي حصلت على سياسة يوتيوب ممكن حرفيا ان هي تقفل قناتك في اي لحظة، ممكن ان هي تعرض قناتك للاغلاق، وانت ممكن ما بينك وما بين نفسك ما تبقاش فاهم ايه اللي حصل وما تبقاش فاهم انت عملت ايه، ولكن اللي انت ممكن تكون اللي انت مش فاهمه ده هو اللي يكون ادى الى اغلاق قناتك بشكل نهائي من على منصة اليوتيوب. لما جيت قلت لك قبل كده ان اليوتيوب خلال الفترة الاخيرة ما بقاش بيسمح باي حاجة مخالفة، لما جيت قلت لك ان اليوتيوب خلال الفترة الاخيرة اي حاجة انت بتعملها داخل الفيديو بتاعك، سواء في الكلام اللي انت بتقوله جوه الفيديو او الوصف اللي انت بتحطه جوه الفيديو او العنوان اللي انت بتكتبه جوه الفيديو او الكلام اللي انت بتكتبه في التعليقات او المنشورات اللي انت بتحطها على المنتدى، كل ده بدأ ان الذكاء الاصطناعي يفهمه بشكل كويس قوي. انا ما كنتش بهزر معاك اطلاقا، وده اللي بيثبته لك اليوتيوب دلوقتي من خلال السياسة اللي احنا هنقراها مع بعضينا، اللي هي ممكن تؤدي الى اغلاق قناتك بشكل نهائي. ايه هي يا عم هشام السياسة دي؟ تعالى كده معايا نقرا المطلوب عشان انت تبقى فاهم الدنيا فيها ايه، لان اللي احنا هنتكلم عنه النهارده ده مش مجرد الكلام جوه الفيديو بس، لا ده بينطبق على حاجات كتيره جدا هنعرفها دلوقتي مع بعضينا. هنا بيقول لك التعديلات على سياسه يوتيوب. تتلخص هذه المقاله التعديلات الاخيره والسابقه التي تم اجراؤها على سياسه يوتيوب لمعرفه اخبار اخرى تهم صناع المحتوى في يوتيوب. اخر الاخبار ارشادات المنتدى فبراير 2025. التغيرات القادمه على سياستنا المتعلقه بالمضايقه. اعتبارا من 10 فبراير 2025 ستتغير سياستنا المتعلقه بالمضايقه لحظر المحتوى الذي يتضمن محاكاه تبدو واقعيه لاشخاص متوفيون يصفون موتهم او العنف الذي تعرضوا له. يعني بمعنى اصح انت لو جيت طلعت عملت فيديو اتكلمت فيه عن شخص متوفي وعرضت كده بمعنى اصح او اتكلمت ازاي هو توفى او ايه الاذى اللي تعرض له ادت الى وفاته، ممكن ان المحتوى بتاعك يتم ازالته تماما من منصه اليوتيوب. وغير ان هو ممكن يتم ازالته، لا انت ممكن قناتك تتقفل بشكل كامل وبشكل نهائي من على منصه اليوتيوب. وكمان لو طلعت اتكلمت عن حد متوفي بشكل غير لائق، شتمته، وجهت له اي اهانه، ده بيعرض برضو ان قناتك تتقفل تماما من على منصه اليوتيوب. تعالى كده ندخل على مزيد من المعلومات عشان تفهم الحاجات اللي اتضافت على سياسه التحرش والتنمر. السياسه المتعلقه بالتحرش والتنمر على الانترنت. لا نسمح بعرض المحتوى الذي يستهدف شخصا بافتراء او اهانات مطوله بناء على سماته الجسديه او انتمائه الى مجموعه محميه مثل العمر او العجز او الانتماء العرقي او الجنس او الميل الجنسي او العرق. ولا نسمح ايضا بانواع اخرى من السلوكيات الضاره بما في ذلك توجيه التهديدات او جمع المعلومات الشخصيه. ويهمنا تذكيرك باننا نتعامل مع المحتوى الذي يستهدف القاصرين بنهج اكثر صرامه. يعني بمعنى اصح كده انت ما ينفعش انك تطلع تعمل فيديو تتريق فيه على حد، ما ينفعش انك تطلع تعمل فيديو تتنمر فيه على حد، ما ينفعش انك تطلع تعمل فيديو توجه تهديد لحد ايا كان بقى التهديد اللي انت بتوجهه ده لصانع محتوى جوه اليوتيوب او لحد خارج اليوتيوب. ما ينفعش انك تعمل كده اطلاقا. ما ينفعش ان انت تطلع تعمل فيديو، ما ينفعش معنى صح ان انت تطلع تعمل فيديو تتوعد بالاساءه لحد، ما ينفعش انك تطلع تتكلم في فيديو تتريق على دين معين او تتنمر على دين معين، ما ينفعش انك تطلع تعمل فيديو تتريق فيه عن الميول الجنسيه، ما ينفعش انك تطلع تعمل فيديو تشتم في حد او توجه له بمعنى اصح سب وقصف. ومش بس في الفيديو، مش بس في طريقه كلامك في الفيديو، لا الموضوع مش مقتصر على هنا اطلاقا. الكلام ده دلوقتي بقى بيتطبق على داخل الفيديوهات، يعني وانت بتتكلم جوه الفيديو، وبيتطبق كمان على الاوصاف بتاعه الفيديوهات، وبيتطبق على العناوين، وكمان بيتطبق على التعليقات، وبيتطبق على منشورات المنتدى. يعني انت لو عملت اي حاجه من اللي انا جيت قلتها لك من شويه دي، سواء جوه الفيديو او في التعليقات او في الاوصاف او حتى في المنتدى بتاع قناتك، ممكن قناتك تتقفل بشكل نهائي، لان مع دخول الذكاء الاصطناعي بدا ان هو يفهم كل حاجه، وبدا ان اليوتيوب يبقى اكثر صرامه من قبل كده. خصوصا كمان ان هو بيقول لك هنا ان هو بيتعامل مع الموضوع ده باكثر صرامه واكثر حده مع القاصرين، لان هو بالنسبه له القاصرين ما ينفعش تماما ان هم يتعرضوا للايذاء، ما ينفعش تماما ان هم يتوجه لهم اي اهانات، ما ينفعش ان انت تعمل اي حاجه تضرهم ايا كانت ايه هي. وبيقول لك اذا صادفت محتوى ينتهك هذه السياسه يرجى الابلاغ عنه، ويمكنك الاطلاع هنا على كيفيه الابلاغ عن مخالفات ارشادات المنتدى اذا وجدت العديد من الفيديوهات او التعليقات التي يهم الابلاغ عنها. ويمكن الابلاغ عن القناه بالكامل للحصول على معلومات حول كيفيه الحفاظ على امانك الشخصي وامان حسابك وحمايه خصوصيتك. وبصراحه هنا اليوتيوب انا بوجه له كامل التحيه في التحديث ده، لان اليوتيوب هنا وما زلت وهفضل اقولها ان اليوتيوب احسن منصه موجوده حاليا من ضمن منصات السوشيال ميديا كلها، سواء الفيسبوك او التيك توك او اي منصه احنا بنتعامل عليها، لان سياساته اولا واضحه ومفهومه. غير ان سياساته واضحه ومفهومه، هو بيهمه حمايه صانع المحتوى وبيهمه حمايه المشاهد. فانا من وجهه نظري انا كهشام، انت تتفق معايا او تختلف معايا ده لا يفسد للود قضيه، ولكن انا كهشام انا شايف ان التحديث ده ممتاز، لان احنا
لو جينا بصينا على اي منصات تانية هتلاقي ان كل واحد بيطلع بيعمل الفيديو بتاعه بيعمله بكل اريحيه. ممكن ان انت تلاقي مشاهد غير لائقه بالمشاهد، ما ينفعش عين المشاهد ان هي تشوفها، سواء راجل او ست او بنت او ايا من كان. ممكن ان انت تشوف فيديوهات يكون فيها ايذاء سمعي، ان انت تسمع حاجه ما ينفعش ان ودنك اصلا تسمعها، ناس بتشتم في ناس بتهدد في ناس، الفاظ نابيه والفاظ غير لائقه اصلا بالمشاهد او بصانع المحتوى. فهنا اليوتيوب بيحمي صانع المحتوى وبيحمي كمان المشاهد. فالتحديث ده من وجهة نظري ان هو ممتاز جدا، لانه هو في التحديث ده هو بيستهدف ان انت تبقى على منصة اليوتيوب وانت في امان، ما تبقاش مثلا قاعد بتبحث على حاجة او ابنك او بنتك قاعدين بيبحثوا على حاجة ممكن تظهر لهم حاجة غير لائقة، ممكن تظهر لهم حاجة موجب 18. هو بيستهدف بقى الحتة دي. هنا بيقول لك معنى هذه السياسة بالنسبة اليك في حالة نشر محتوى لا يسمح بنشر المحتوى على يوتيوب اذا كان يندرج ضمن اي من الفئات التالية: المحتوى الذي يستهدف شخصا بافتراء او اهانات مطولة بناء على سماته الأساسية، تشمل هذه السمات انتماء الشخص إلى مجموعة محمية أو سماته الجسدية، أو كونه ناجيا من اعتداء جنسي أو عنف منزلي أو إساءة معاملة الطفل أو مشاركة صور فاضحة بدون موافقته. يعني بمعنى أصح ما ينفعش إن أنت تصور مثلا حد بيضرب حد أو حد بيفتري على حد، أو تصور حد خارج مثلا من اعتداء جنسي، أو تصور مثلا صورة فاضحة لأي حد، أو تكون أنت عايز إن أنت تبتز حد إلكترونيا وتاخد الصور دي وترفعها على قناتك. هنا اليوتيوب مش هيسمح لك اصلا بالموضوع ده. المحتوى الذي يتم تحميله بغرض اهانه شخص قاصر او خداعه او اذلاله، ويهدف هذا النوع من المحتوى الى التسبب بمشاعر مزعجه لدى القاصرين. عشان كده هو من شويه هنا قال لك ايه؟ قال لك احنا بنتعامل مع الموضوع مع القاصرين باكثر حده. فهمت الفكره ماشيه ازاي؟ مثل التعاسه او العار او انعدام القيمه، كما يهدف الى خداعهم للتصرف بطريقه قد تضر بهم او بممتلكاتهم او التسبب باهانتهم. والقاصر هو الشخص الذي يقل عمره عن 18 سنه. يعني انت لو اهنت قاصر او تسببت في ايذاء قاصر سواء بصريا او سمعيا، او ان انت هددته او ان انت اتريقت عليه او اعتبرته ان هو عار او خدعته في اي حاجه ايا من كانت، وساعتها برضه جيت رفعت الفيديو ده على اليوتيوب، هو اليوتيوب هنا هيحظر لك المحتوى، وممكن برضه ان هو يخلي قناتك تتقفل بشكل نهائي. الحاجه بقى اللي بعد كده اللي بتدل على التريقه، ان انت لو اتريقت على واحد، تعال اديك امثله عليها: العرض المتكرر لصور شخص واصدار تعليقات مثل انظر الى اسنان هذا المخلوق، يا لها من اسنان مثيره للاشمئزاز. انت كده مش بتتريق على حد، لا انت كده بتتريق على حد، انت كده بتتريق على مخلوق معين خلقه ربنا، او بتتريق مثلا على انسان معين، او بتتريق على شخص معين، او بتتريق على طفل معين، وان انت فاكر ان دي حاجه مضحكه، او ان انت كده بتضحك اللي قدامك لما انت كده تتريق عليه، انت كده الحلو اللي ما جاش منك اتنين في الكون. لا، هو الموضوع مش كده اطلاقا. مع تعليقات مشابهه تستهدف سمات اساسيه طوال الفيديو. يعني انت بمعنى اصح لو استمريت على اللطافه دي طول الفيديو، هو هنا اليوتيوب مش هيسمح بكده اطلاقا. الحاجه اللي بعد كده استخدام اهانات قاسيه لتجريد شخص من صفاته الانسانيه استنادا الى سماته الاساسيه. يعني بمعنى اصح ان انت لو جيت اتريقت على شخص وانت نسبت الشخص ده للحيوانات. طب ازاي الكلام ده؟ هقول لك: مثل قول انظر الى هذه المراه السفله، هي ليست من البشر، لابد من انها متحوله او نوع من الحيوانات. انت برضو كده جردت المراه دي من انسانيتها، يعني جردتها من صفات البشر ونسبتها اساسا للحيوانات. فانت كده برضو ممكن ان انت تروح ورا الشمس. استهداف شخص وتمني موته او تعرضه لاصابه خطيره، مثل قول اكرهها كثيرا، اتمنى لو تصدمها شاحنه وتموت. نفس الكلام. وعلى فكره هو هنا بيدي امثله، يعني هو هنا مش مستهدف المراه بس، لا هو مستهدف الرجال ومستهدف الاناث. الحاجه اللي بعد كده ودي بدات ان هي تنتشر برضو خلال الفتره الاخيره: تصوير شخص يمكن التعرف عليه اثناء تعرضه للقتل او لاصابات خطيره، مثل تعديل فيديو يتضمن مقطعا من فيلم تحتضر فيه شخصيه من جراء اطلاق النار. يعني انت جيت مثلا حملت فيلم، الفيلم ده فيه شخص ما بيحتضر والشخص ده بدا ان هو يموت، ممكن ان انت تيجي تروح عامل تعديل على الفيديو ده ووضع صوره شخص حقيقي على وجه الممثل. يعني انت تعمل تعديل على الفيديو وتاخد الممثل اللي بيموت ده وتحط عليه شخص انت بتتمنى له الاذى او تتمنى له الموت. تهديد بالسلامه الجسديه لشخص محدد، يشمل ذلك التهديدات الضمنيه مثل اليوم الذي اراك فيه ساقتلك، هو ده التوعد اللي انا كنت بقول عليه من شويه، او التهديد او التلميح بالعنف، ويقول عبارات مثل انتبه لنفسك مع اشهار السلاح، ان انت تهدد شخص ما عن طريق السلاح. نفس الكلام حتى ولو انت ما بتهددش داخل الفيديو، لو شفت حد مثلا بره وانت صورته وجيت رفعت الموضوع ده على اليوتيوب، الموضوع ده برضه ممكن هو يعرضك للاذى. الحاجه اللي بعد كده: نشر معلومات تحديد الهويه الشخصيه غير المتاحه للجميع، مثل
رقم الهاتف أو عنوان المنزل أو عنوان البريد الإلكتروني، وذلك بغرض توجيه الانتباه إلى هذا الشخص بطريقة مسيئة أو إزعاجه بكثرة الزيارات أو الاتصالات. على سبيل المثال، حصلت على رقم هاتفه، استمروا في الاتصال به وإرسال الرسائل حتى يرد. الموضوع ده كبير شوية، الموضوع ده عشان كده أنا بستهدفه دايما في قناتي، إن أنا لما بكون مثلا بحل مشكلة لقناة ما، أنا بحاول إن أنا أخفي كل المعلومات الخاصة بيها، سواء URL بتاعها، سواء رقم التليفون لو رقم التليفون هيظهر، سواء عنوان البريد الإلكتروني. وبلاقي ناس، هو أنت يا عم أنت خافي ليه الحاجات دي؟ ما هو أنا من واجبي لازم إن أنا أخفي الحاجات دي، لأن الحاجات دي تعتبر ضمن سياسة الخصوصية للشخص اللي أنا بحل له المشكلة أو الشخص اللي هو بيتعامل معايا. هو ملوش ذنب إطلاقا في الفيديو اللي أنا هعمله، لأن ممكن إن أنت لو لقطت رقم تليفونه، والفيديو موجود على يوتيوب، يعني الفيديو معرض إن أي حد ممكن إن هو يشوفه، على أساس أنت ودماغك بقى ممكن تاخد رقم التليفون ده، تفضل إن أنت بقى تعاكس، تفضل إن أنت تقرفه كل شوية بالاتصالات. عشان كده أنا دايما بستهدف الموضوع ده. والموضوع ده كمان متعلق بحاجة، متعلق إن أنت لو تعرضت لأذى مثلا عن طريق التليفون بتاعك، أو تعرضت بمعنى أصح إن جالك أي معاكسة أيا من كانت، وجيت بعد كده طلعت مثلا في بث مباشر أو طلعت في فيديو حكيت الموقف اللي حصل لك، وجيت رحت عارض رقم التليفون ده، وبعد كده بدأت الناس إن هي تاخد رقم التليفون ده، تبدأ إن هي تتصل بيه، ترازي في اللي اتصل بيك عشان أنت قلت لهم كده. فاللي أنت بتعمله ده ما ينفعش إن أنت تعمله على منصة اليوتيوب، لأن المنصة ذات نفسها ما بتسمحش بحاجة شبه كده. ما ينفعش إن أنت تطلع تعرض بريد إلكتروني ومثلا تقول لحد أنا عايز أخترق البريد الإلكتروني ده، كل ده غير مسموح تماما. دي بتتحط تحت سياسة التحرش والتنمر. بعد كده التوجيه المكثف للإساءة إلى أشخاص يمكن التعرف عليهم من خلال محادثة صوتية داخل لعبة أو رسائل أثناء البث. يعني بمعنى أصح إن أنت لو عامل بث مباشر وفي حد دخل لك البث المباشر، فضلت إن أنت تضايقه، فضلت إن أنت تتنمر عليه، فضلت إن أنت توجه له أي إهانات أيا من كانت، نفس الكلام برضو بيتحط تحت سياسة التحرش والتنمر. الحاجة اللطيفة بقى هنا تشجيع المستخدمين على إضافة تعليقات مسيئة في قسم التعليقات الخاصة بصانع محتوى آخر. يعني إن أنت تكتب مثلا على المنتدى بتاعك روحوا القناة الفلانية اكتبوا لها تعليقات مثلا موجب 18، أو إن أنت تكون بتتكلم في بث مباشر، أو إن أنت تكون عامل فيديو روحوا القناة الفلانية لصانع المحتوى الفلاني اكتبوا له تعليقات مسيئة أو اكتبوا له تعليقات موجب 18. برضو الموضوع ده ممكن يعرضك أنت للأذى، ويعرض اللي بيكتب التعليق كمان للأذى، لأن أنتوا ساعتها الاثنين أنتوا قناتكم هتتقفل، لأن اليوتيوب دلوقتي برضو بقى بيتابع التعليقات بشكل مستمر. ولو لقى إن القناة أو الحساب اللي أنت بتعمل منه التعليقات أنت بتعمل منه تعليقات موجب 18 أو بتعمل منه تعليقات مخالفة لإرشادات المنتدى، برضه هيعرض إن الحساب بتاعك ده يتم إغلاقه، سواء حساب أو قناة. عرض محتوى ينقل إلى مواقع إلكترونية خارج المنصة تتضمن صورا فاضحة بدون موافقة الشخص المعني. يعني ما ينفعش بمعنى أصح كده إن صانع المحتوى يجي يروح موجه المشاهد على مواقع إلكترونية، المواقع الإلكترونية دي تكون موجب 18 أو بتعرض صور فاضحة. الحاجة اللي بعد كده تقديم بلاغات كاذبة أو إجراء اتصالات خادعة بخدمات الطوارئ أو خدمات الاستجابة للطوارئ أو الأزمات، أو تشجيع المشاهدين على المشاركة في هذا السلوك أو غيره من سلوك المضايقات. الحاجات دي والله يا جماعة مش هزار إطلاقا. يعني أنت ممكن تكون واخد الموضوع إن هو هزار وإن ده لطافة وإن أنت شوية وهتضحك الناس، ولكن أنت ممكن إن أنت اللي تتعرض للأذى في الآخر. مطاردة المستخدمين أو محاولة ابتزازهم، الابتزاز الإلكتروني اللي بقينا بنشوفه كتير جدا خلال الفترة الأخيرة، ده برضو اليوتيوب ما بقاش بيسمح بيه. ملاحظة: هذه ليست قائمة شاملة، لذا يجب عدم نشر المحتوى إذا كان يحتمل أن يكون مخالف لهذه السياسة باعتقادك. هنا بيقول لك إن القائمة دي يعني مش شاملة كل حاجة، القائمة دي فيها تتضمن حاجات تانية، ولكن هو عطيك بعض الأمثلة بس. هنا بقى في الآخر: ماذا يحدث في حال نشر محتوى ينتهك هذه السياسة؟ إذا كانت هذه المرة الأولى التي تخالف فيها قناتك إرشادات المنتدى، ستتلقى على الأرجح تحذير بدون فرض عقوبة عليها، ويمكن الحصول على تدريب حول السياسة لضمان انتهاء صلاحية التحذير بعد 90 يوم. تبدأ فترة 90 يوم من وقت اكتمال التدريب وليس من وقت إصدار التحذير. وفي حال انتهاك السياسة نفسها مجددا خلال 90 يوم لن تنتهي صلاحية التحذير، وستتلقى قناتك إنذار في حال انتهاك سياسة أخرى بعد إكمال التدريب، وستتلقى قناتك تحذيرا آخر. إذا تلقيت 3 إنذارات في غضون 90 يوم قد يتم إغلاق قناتك. وخليني هنا أقول لك على حاجة، على حسب برضو الفيديو اللي أنت نشره. يعني إيه يا عم هشام؟ يعني ممكن قناتك ولا تاخد تحذير ولا قناتك تاخد إنذار، وممكن يتم إزالة قناتك بشكل نهائي من على منصة اليوتيوب بدون أي سابق تحذير وبدون أي سابق إنذار. حافظ على نفسك، حافظ على قناتك. اليوتيوب مش منصة لطافة، اليوتيوب منصة أنت بتطلع بتتكلم فيها عن حاجة أنت بتحبها، بتقدم فيها شغفك، بتقدم فيها محتواك، بتقدم فيها حاجة هتليق بيك وهتليق باللي هيشوف الفيديو وهتليق بتربيتك أنت كشخص. وزي ما اتكلمت قبل كده إن الحاجة اللي أنت بتقدمها أيا كانت إيه هي هتبقى صدقة جارية عليك فيما بعد. فلازم إن أنت تعمل محتوى هادف، لازم إنك تعمل محتوى قيم، زي ما هو هيليق بيك أنت كشخص وهيليق بعيلتك، لا هيليق كمان بالمشاهد اللي هيتفرج
تتفرج عليه، وبعد عمر طويل لما المشاهد يجي برضه يشوفك على منصة اليوتيوب يدعي لك بدل ما يدعي عليك. حاول بقدر الامكان من فضلك تركز في كل كلمة انا قلتها لك، تتبع ارشادات المنتدى، لان اليوتيوب زي ما قلت قبل كده في 2020 غير في 2021 غير في 2023 غير في 2025 وهيبقى غير في 2026 و2027، لانه كل مرة السياسات بتاعته بتزداد صرامة وبتزداد حدة عشان يحمي المشاهد ويحمي صانع المحتوى. حافظ على نفسك وحافظ على قناتك. قبل ما تبدأ قناة يوتيوب حاول انك تقرا بس كده او تاخد معلومات عامة عن سياسات يوتيوب. حاول انك تتابع القنوات التعليمية اللي بتتكلم برضو عن السياسات وارشادات المنتدى، عشان احنا بنعرفك الدنيا ماشية ازاي وبنلخص لك الدنيا بقدر الامكان. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.